السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو جبت لكم 5 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 سيتروين بيرلانغو مازوت موديل 2008، 7 ديال الخيل، double coulisse، فيها la clim، كاينه في الناظور. الثمن ديالها 5.5 مليون، واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 سيتروين C3 essence موديل 2011، ضاربة 183,000 كيلومتر، 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها 350 درهم، الثمن ديالها 6.5 مليون، والمدينة فين كتواجد مدينة تاوريرت. واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 فيات باليو مازوت موديل 2003، طوموبيل نقية، 6 ديال الخيل، الثمن ديالها 2,140,000 ريال، كاينة في الفقيه بن صالح. واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 رونو كونغو مازوت موديل 2015 toutes options، فيها la clim وال jantes aluminium، ضاربة 190,000 كيلومتر، كاينة في مدينة كازا. الثمن ديالها 12,160,000 ريال. واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 رونو كونغو مازوت موديل 2004، 6 ديال الخيل، طوموبيل فيها la clim، ضاربة 180,000 كيلومتر، الثمن ديالها 5 المليون. اللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولا غيلقاها في صندوق الوصف.